كوخ الثلج دايما بيتشاف كرمز للبرد الشديد والموت البطيء، لكن الحقيقة مختلفة تماما من جواه، لأن الإنسان قدر يفهم طبيعة الثلج ويستخدمه بشكل ذكي يخليه مش عدو للحياة لكن وسيلة نجاة حقيقية. الثلج مش كتلمية متجمدة وبس، الثلج عبارة عن مادة مليونة فراغات صغيرة جدا وجواها هو الهواء ده بيشتغل كعازل قوي للحرارة. يعني لما الواحد يدخل جوه الكوخ الحرارة اللي بيطلعها جسمه نفسه وكلامه وحركته وكل تفصيلة بسيطة بتتخزن جوه بدل ما تهرب، وبكده الكوخ يتحول من مكان متجمد لمكان ممكن فعلا يتعاش فيه. ودي اللي خلى الشعوب المناطق الباردة يعتمد عليه من زمان جدا، لأنه مش رفاهية لكنه وسيلة بقاء. جسم الإنسان لو وحده بيطع حرارة مستمرة حتى وهو نائم، والحرارة دي قليل قوي اللي يفضل منها في مكان مفتوح، لكن جوه الإيجلو الوضع بيتغير تماما، لأن الجدران المصنوعة من الثلج بتمنع خروج الحرارة وبنفس الوقت ما بتسيبش البرودة تدخل بنفس القوة، وده يخلق توازن يخلي المكان جوا أدفى بكتير من الخارج. بره ممكن توصل الحرارة ل50 تحت الصفر، لكن جوه ممكن توصل لدرجة قريبة من الصفر أو أعلى، وده فارق يعتبر حياة أو موت في بيئة بالشكل ده. ومع أي مصدر بسيط للتدفئة الموضوع يبقى مريح أكتر، واللي يعيش التجربة دي يحس إن المكان رغم أنه مصنوع من ثلج إلا أنه فعلا دافي مقارنة بالجو الخارجي القاسي. تصميم الإيجلو نفسه عبقري، شكل القبة مشكل عشوائي. القبة بتساعد أن الهواء الدافي يطلع فوق ويتوزع جوه المكان من غير زوايا تخزن البرودة. كمان المدخل غالبا بيكون أقل من مستوى الداخل علشان الهواء البارد ينزل برا ويطلع الهواء الدافي جوه، وده يعمل نظام طبيعي يحافظ على الحرارة من غير أجهزة معقدة. ومع الوقت جزء صغير من الجدار الداخلي ممكن يسخن حاجة بسيطة جدا، وبعدين يتجمد تاني ويعمل طبقة أقوى تقفل أي فراغات كانت ممكن تهرب حرارة، وده يخلي الكوخ أقوى وأدفى مع استمرار استخدامه. فيبقى المكان مش بس مسكن مؤقت لكنه ملجأ حقيقي للعيش اليومي. سكان الأماكن الباردة ما بيبنوش الكوخ من أي ثلج، لازم نوع معين يكون متماسك وفيه هواء كفاية علشان يشتغل كعازل. لو الثلج ناشف زيادة مش هيمسك، ولو طري هيقع، علشان كده بيتعلموا من خبرتهم يختاروا أفضل نوع ويقطعوه بطريقة معينة تخلي كل قطعة تدخل في الثانية وتبني هيكل قوي يتحمل الرياح والعواصف، وممكن يعيش معاهم فترة طويلة مش يومين وخلاص. وده يورينا قد إيه العقل البشري قدر يتعامل مع الطبيعة بذكاء بدل ما يحاربها، وده خلى الإيجلو رمز حقيقي للبقاء مش مجرد شكل مشهور. الكوخ مش بس مكان للنوم لكنه بيت كامل، حياة كاملة بتحصل جوه ناس بتتكلم بتأكل تتحرك تحكي قصص وتتشارك لحظات، رغم أنهم عايشين وسط عالم كله جليد وبرودة إلا أنهم صنعوا جوا الكوخ بيئة دافية آمنة وتحميهم من قسوة الخارج، ده غير التأثير النفسي. المكان الأبيض الهادئ والإضاءة البسيطة والإحساس بالأمان بيعملوا راحة داخلية تخلي الإنسان متماسك أكثر وقادر يكمل حياته بدون خوف شديد من البيئة اللي حواليه، وكأن الكوخ حضن طبيعي يحافظ على الجسد والعقل في وقت واحد. في النهاية الفكرة كلها بتعلمنا درس كبير، إن الحاجة اللي ممكن تبان أنها ضد الإنسان ممكن تتحول لسبب حماية لو الإنسان فهمها صح. الثلج اللي يقتل لو تعاملنا معه غلط هو نفسه اللي ينقذ لو أتبنى بشكل صحيح، وده دليل على أن العقل البشري دائما بيلقى حلول ويعرف يتكيف حتى في أصعب ظروف على وجه الأرض. الإيجلو مش مجرد قصة أو شكل لطيف، لكن مثال حقيقي لقوة الإنسان وقدرته على التفكير والبقاء وإزاي الطبيعة ممكن تكون جزء من الحل مش العائق. الناس اللي بتعيش في المناطق الجليدية ما اعتمدتش على كوخ الثلج بس كحل مؤقت، لكن اعتبرته أسلوب حياة كامل، ومع الوقت بقي جزء من ثقافتهم ومن شخصيتهم ومن قصصهم اليومية. الأطفال يتربوا وهم شايفين أهلهم بيبنوا الإيجلو ويتعلموا من بدري الأسرار الصغيرة اللي تخلي الكوخ قوي وآمن، ويعرف إن كل قطعة ثلج ليها مكان معين وكل حركة لها هدف محدد، وده يخلق ارتباط بين الإنسان والبيئة مش بس كصراع بقاء لكن كعلاقة تعاون فيها احترام وخبرة وتجربة، وده واحد من أجمل معاني الحياة فيه الأماكن القاسية. لو ركزنا أكثر على الجانب العلمي هنلاقي إن الثلج مادة فعلا مدهشة، لأنه بيجمع بين كونه بارد جدا وفي نفس الوقت عازل قوي للحرارة. كلمة عازل هنا معناها إنه يمنع انتقال الحرارة بسرعة، فبدل ما حرارة الجسم تهرب برا وتضيع تفضل جوه وتعمل جو داخلي أدفى. ومع وجود أكثر من شخص جوه الكوخ الحرارة بتزيد تدريجيا، وده طبيعي لأن جسم كل شخص مصدر دفء مستمر، ومع مرور الوقت الجو الداخلي يثبت على درجة مريحة نسبيا مقارنة بالخارج، والناس تقدر تتحرك وتأكل وتتكلم وتعيش يومها بشكل طبيعي من غير إحساس دائم بالعذاب من البرد. كمان فكرة توزيع المساحة داخل الكوخ مش عشوائية، غالبا بيكون الجزء اللي الناس بتقعد وتنام فيه أعلى من مستوى المدخل، لأن الهواء البارد بطبيعته بينل لتحت والدافي بيطع فوق، فبالتالي أعلى نقطة جو الكوخ بتكون أكثر دفئا، وده ترتيب ذكي جدا يخلي المكان مش بس
مغلق لكن منظم بحيث يحافظ على الحرارة بشكل طبيعي من غير أجهزة ومن غير تعقيد. وده يوضح أن التصميم مش مجرد صدفة لكنه نتيجة ملاحظة طويلة للطبيعة وفهم حقيقي لسلوك الهواء والحرارة في المكان. لو تكلمنا عن تجربة الإحساس داخل الكوخ نلاقي إنها تجربة مختلفة جدا عن اللي الناس متخيلينها. مش مجرد سقف من ثلج فوق راسك لكن مساحة مريحة هادية فيها استقرار الإنسان، يحس أن الهواء ثابت مش مليان رياح ولا عواصف. الصوت من بره بيتكتم والإضاءة غالبا هادية واللون الأبيض مسيطر، وده يعمل نوع من الراحة الذهنية حتى لو الجو الخارجي مرعب ومنخفض جدا في الحرارة. الناس جوه تقدر تتنفس بهدوء وتفكر بهدوء وتنام وتحلم وتعيش حياة شبه طبيعية رغم أن العالم برا كله جليد وعنف جوي شديد. ومع الوقت كوخ الثلج أتحول لرمز مش مجرد مكان سكن، رمز لقدرة الإنسان على التكيف، رمز للذكاء الطبيعي اللي مش محتاج أجهزة متطورة علشان يبدع، رمز للقوة الداخلية اللي تخلي الإنسان يخلق الدفء من قلب البرد الشديد. الفكرة دي لو بنتأملها نكتشف إن حياتنا كلها فيها نفس المعنى. أحيانا أصعب الظروف هي نفسها اللي بتطلع مننا أقوى أفكار وأشجع قرارات وأذكى حلول، زي ما الثلج اللي المفروض يكون عدو صار حامي نفس الشيء في الحياة. الضغط ممكن يبقى سبب قوة مش ضعف. ولو جينا نبص للموضوع من زاوية إنسانية هنلاقي إن وجود مكان زي ده بيصنع روابط أقوى بين الناس. الأسرة تتجمع مع بعض تحس بقيمة الدفء وتحس بقيمة القرب من بعض، لأن البقاء مش مجرد مسألة جسدية لكنه كمان دعم نفسي. الناس لما تكون قريبة من بعضها في مكان آمن الشعور بالأمان يزيد والشعور بالوحدة يقل، وده بيليهم أقدر على مواجهة الظروف الخارجية مهما كانت قاسية. ومع إن العالم برا أبيض متجمد لكن جوه الإيجلو في حياة ونبض ودفء وإحساس حقيقي بالإنسانية. وفي النهاية كوخ الثلج مش مجرد مبنى غريب لكنه قصة كبيرة فيها علم وثقافة وتاريخ وتجربة بشرية عظيمة بتثبت إن العقل البشري قادر يحول أقصى البيئات لأماكن قابلة للحياة وقادر يلاقي معنى ودفء حتى وسط أكثر الأماكن برودة على وجه الأرض. وده واحد من أجمل الدروس اللي ممكن نتعلمها من الإيجلو، إن الطبيعة مهما كانت صعبة تفضل دايما بدي فرصة للي يفهمها مش للي يحاربها. لو فكرنا أكثر في الحياة اليومية جوه كوخ الثلج هنلاقي إن الموضوع مش مجرد فكرة علمية لكنه أسلوب حياة كامل. الناس اللي عايشة في المناطق دي تتعامل مع البرد وكأنه جزء طبيعي من يومها، بس وجود مكان زي الإيجلو بيديهم فرصة يعيشوا حياة أقرب للطبيعية. جوا المكان بيقدر يجهز أكل بسيط، ينام براحة، يتكلم ويضحك ويحكوا حكايات، كل ده في مكان ثابت ومستقر. وده بيقلل الضغط النفسي اللي بيخلقه الجو القاسي برا، لأن الإنسان لما يحس بأمان حتى لو الإمكانيات بسيطة يقدر يكمل ويقاوم ويعيش بشكل أفضل بكتير من اللي الناس متخيلة. الناس كمان بتتعامل مع بناء الكوخ كمهارة لازمة كل جيل يتعلمها، زي لغة الحياة في البيئة دي. الأطفال يشوفوا أهلهم وهم بيختاروا الثلج المناسبة وبيقطعوه بطريقة معينة وبيركبوا القطع جنب بعض لحد ما يتكون شكل القبة، وكل خطوة ليها هدف مش مجرد شكل. حلو التصميم ده مبني على فهم عميق لطبيعة الرياح والبرد والحرارة وكل التفاصيل دي رغم بساطتها لكنها نتيجة سنين طويلة من التجربة والخبرة والتعايش مع الطبيعة مش تحديها. وده يبرهن أن الشعوب دي مش عايشة بالصدفة لكن بعلم عملي اكتسبوه من الواقع. ولو ركزنا على تأثير المكان على جسم الإنسان هنلاقي إنه مش بس بيوفر حرارة أعلى لكنه كمان بيحافظ على طاقة الجسم، لأن الجسم لما يكون في بيئة أقل قسوة ما يقدرش يحرق مجهود زيادة علشان يحافظ على نفسه، وده يخلي الشخص أكثر صحة وأكثر تركيز وقدرة على الحركة والعمل اليومي. وده مهم جدا في حياة تعتمد على الصيد والتنقل والتعامل مع الجليد طول الوقت. يعني الإيجلو مش مجرد جدران ثلج لكنه مصدر قوة ودعم يساعد الإنسان يكمل يومه بثبات وطبيعي. مع الوقت يبقى في ارتباط عاطفي بين الناس والمكان ده، لأنه مش بس ملجأ مادي لكنه كمان ملجأ معنوي. في كل مرة حد يدخل الكوخ يحس إن في فرق حقيقي بين الداخل والخارج، يحس إن الحياة من برة قاسية جدا لكن جوه في فرصة للراحة، في فرصة للتدفئة، في فرصة للبقاء. وده يخلق احترام للطبيعة مش كره ليها، لأنهم فهموا إن نفس البيئة اللي ممكن تؤذي ممكن برضة تحمي لو الإنسان عرف يتعامل معها بشكل صحيح. والفكرة الأهم إن قصة كوخ الثلج مش مجرد قصة عن منطقة بعيدة ولا شعب محدد لكنها رسالة عامة لكل الناس، إن العقل البشري دائما قادر يبتكر حل حتى لو ظروفه أصعب مما يمكن تخيله، وإن الموارد البسيطة لو اتفهمت صح تعمل فرق ضخم في حياة الإنسان. وده يثبت إن القوة مش دائما في التكنولوجيا العالية، أحيانا القوة في أبسط فكرة وفي أذكى استخدام لحاجة موجودة بالفعل قدامنا، زي الثلج اللي تحول من رمز للبرد إلى بيت دافي مليان حياة.